السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين. اليوم جايب لكم مقطع جديد. طبعا بهذا المقطع راح نلعب لعبة اسمها، اعتقد ما اعرف اسمها، بس المهم انه اللعبة عبارة عن نادي، وهذا النادي انه احنا لازم نطب ونقتل جميع الاشخاص اللي، oh my god man، what؟ ليش ضربنا؟ هذا ضربني. okay شباب، فكرة اللعبة انه الحياة slow motion. هسه حاليا اللعبة كلها slow motion، okay، واحنا لازم نفكر بطريقة صحيحة على مود نتفادى هذولي الاشخاص من يطلقون علينا النار. ف بيها فكرة مميزة. اتمنى انه اللعبة راح تعجبني وتعجبكم، وخلونا ننطلق ونستكشف هذه اللعبة ونقول بسم الله. يعني مثل ما جاي يشوفون شباب، الاجواء كلها slow motion، slow motion، do you know what I'm saying؟ فالخطة كالآتي: هذا السهم اللي هنا اللي صاير جوه، وهذا هنا اقدر انه اطلق على الشخص. okay، damn، بس بو على ال slow motion، oh my god man. وهنا اقدر باع، يعني باع الواقعية اللي بيها، انه انا من اضرب على الشخص، الشخص اللي وراه ايضا يتأثر، لان الشخص اللي قدامه ايضا بوم يضرب بيه. ف this nice game، yeah. okay، هذا ضربني، هذا ايضا ضربني، و okay لازم نخلي، oh my god man. طبعا شباب، على مود اتفادى هذول الاشخاص، تدرون شنو المفروض اسوي؟ انا هسه اقول لكم شنو اسوي. شوفوا، اضغط T على مود نرجع للبداية، و R اللي هو انه نعبي ذخيرة. فالخطة كالاتي: هذا السهم الجوة اقدر اكض هذا الشخص، وهذا الشخص ما راح يقدر يطلق علي. هذا الشخص ما راح يقدر يطلق علي. ليش؟ لان انا عندي رهينة. فش اقدر اسوي؟ اقدر اكتله، والنوب اقتل هذا الشخص بدون ما اتدمج. لكن بمرور الوقت اللعبة تصير اكثر صعوبة، فهنا التحدي، لازم نخلص هاي اللعبة ونختمها ونستكشف شنو القادم من يمها. طبعا هذا اللي كل اللي اعرفه من اللعبة، لكن القادم الله اللي يعلم. ف الله الستار. okay، هذا ضربني، ماشي. okay، خلو نضرب هذا ونكض هذا رهينة، ماشي، ونقتل هذا. هذول اثنيناتهم نقتلوا بطلقة واحدة، damn. ونقتل هذا. okay، ما عندي طلق. لا، عدت من البداية، عدت من البداية. oh my god man. نرجع من البداية، بس ركز ركز كرم، ركز. خلينا نخلص شباب، خلينا نخلص اللعبة بوقت قياسي. okay، خلي اجي هذا اكضه واطلق على هذا الشخص واطلق على هذا الشخص، done. هسه هنا أنا اجي هذا ورا اكضه واطلق على هذا الشخص وهذا. okay، و R. okay، قتلنا هذا الشخص. okay، هسه هذا هنا نكضه رهينة، نقتل هذا الشخص، damn. damn. okay، خلينا نقتل هذا الشخص، نوقف ورا هذا الشخص ونقتل هذا و okay، خلينا نعبي. اوه، قتله. لا، okay، اقدر هنا انا. What؟ ليش هذا انفجر علي؟ شباب، المشكلة انه الشيء تنعاد اللعبة من البداية، فهاي جدا جدا مشكلة. Okay، هذا كتلة، هذا كتلة، جيب ال R و هذا كتلة، هذا كتلة، وهذا كتلة. Okay، هذا كتلة. لا، come on man، please. شوكت نخلص اللعبة؟ Okay، نجي هنا. Okay، هاي خوش فكرة انه لازم، okay، فكرة حلوة مال اطلق على رجليه. اوه، ما عندي طاقة. متت. Come on man. Okay، الفكرة كلها، okay. اوه، يقتلون الشخص اللي وياهم، يقتلوه، يعني ما يخلوه يعني. Okay، قتلناه. لا، come on man. والله شكلي مطول باللعبة. Okay، هذا كضه هنا، هذا كتلة، هذا كتلة. Okay، يا اخي انسى الطلق، انسى الطلق، متت. انسى الطلق، انسى الطلق. Okay، حذر، صير حذر، صير حذر. لا، Okay، لا، عدت من البداية بدون ما ادري. Okay. Okay، ماشي، جيد جيد جيد، ممتاز. هسه شنو؟ Okay، طب جوا. كض هذا. لا شباب، المرحلة الثانية شقتني شك. ليش مو المرحلة الثانية؟ المرحلة الثالثة اعتقد او الرابعة. شوكت اخلص هالمرحلة؟ Okay، what؟ كل شي ما فهمت. Okay، round 2. قض هذا، قلت له قلت له واقتل هذا. لا، لا، come on man، please. Okay، اقتل هذا، اقتل هذا. شباب، شلون اعبي دم؟ لا اله الا الله. Okay. اقدر ارجع لورا واقدر اتقدم. دم، شلون احصل دم؟ اريد دم. شباب، اللعبة رادها تفكير يا اخي، رادها تفكير. لا، والله شكلنا مطولين. Okay. شباب، راح العبها بدون ما اضغط على شيء، بس هيك. هلا ترى راح okay، كضة كتلة، عبي. تعال هنا، اقتل هذا، اضرب هذا، و اقتل هذا. كذا هذا، اقتل هذا، اقتل هذا، اقتل هذا، اقتل هذا، اقتل هذا، اقتل هذا. او R. Okay، هذا كتله و is done، it is done. هذا ضربه، ماشي. اقتل هذا. Okay، okay. What؟ شلون متت؟ شلون متت؟ Okay، هذا. Okay، R، اضرب هذا، اضرب هذا، اضرب هذا، اضرب هذا، اضرب هذا. ماشي، هسه لحد الان هذا كضه هيك، ضرب هذا، بنده، اسحب شاجور، اضربه، اسحب هذا وقتله هنا. ارجع، خذ هذا. Okay، شباب، ذب عليه رمانة. هذا ابو الاسود يذب رمانات، ابو الاسود. R، كتله. Okay، ها، okay، damn، تمام شباب، لحد الان ممتاز، لحد الان ممتاز. هذا بنده. Okay، هذا كتله، هذا انكتله بس عشان R. Okay، قتلناه، قتلنا هذا. نرجع لورا. Okay، قتل هذا. Okay، قتل هذا. Okay، Wow، damn، what؟ Yes! لا لا، عوف عوف الرقص، راح يكتلونه. Oh damn! Okay، قتله هذا، هذا كتله، هذا كتله. لا لا، شباب، والله العظيم كنت قريب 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 ان اعبر المرحلة. حرامات حرامات، حتى بحلقة دخل شعر من منين. شباب، اللعبة تخبل، damn! بس احترفتها، مو صرت قوي فيها؟ ها، شلوني صرت بها قوي ترى. Okay، R، damn! Okay، عبي واذهب. هذا كتلة، ضربه. R، Okay. What؟ متت. شباب، اللعبة حساسة، لازم ما تموت، تفكر الف الف تفكير، الف حساب، تحسب الطلق. انت قد تخلص طلقك، لازم ما تخلص الطلق. Okay، هذا بنده. Okay، هذا كتله. هذا كتله هنا، أنا ما ادري شنو سوى ثاني. Damn، okay، نقتل هذا. Okay، ماشي لحد الان، حلوين. Okay، okay، ها لا، انا ما ادري شنو سويت، ما ادري شنو سويت هنا. انا عبرت المرحلة، اكو فد لغز. Okay، المفروض انا بسرعة اسوي طلق. نقتل هذا، نقتل هذا. لا اله الا الله، شو وقت اعبر المرحلة؟ شو وقت اخلص اللعبة؟ باكر؟ لا، come on man، عيد اللعبة. شباب، اللعبة حساسة. Okay، قتل هذا، قتل هذا. لا، come on man، المفروض اني Oh my God، لا، مستحيل مستحيل. شو وقت اخلص اللعبة يا شباب؟ شو وقت اخلص اللعبة؟ هو المفروض okay، R، قتل هذا، قتل هذا. لا، لازم اعبر اللعبة، مستحيل. انت تستطيع، لا تستسلم. متت. تي Okay. Please, man. Come on, man. شباب اللي سوى اللعبة يعني كان يفكر شنو كان يفكر بيه؟ شباب اللعبة صعبة صعبة اللعنة. Come on, man، شوكت تخلص اللعبة؟ اللعنة شقد صعبة اللعبة. Please, man. Okay. Oh. What؟ اقدر اركن الشخص؟ والله ما كنت اعرف بهاي الشغلة، والله العظيم ما كنت اعرف بهاي الشغلة. لا. لا بس شباب damn، اقدر اركل الشخص، اقدر اركله. Damn والله العظيم يختصر عليه ايش قد وقت. ما بقى شي، خلصت اللعبة. Okay ماشي لحد الان حلو. كض هذا كتلة كتلة كتلة. Woo! Damn! Oh my God, man. Okay. شباب لازم افوز، لازم افوز. Okay. Okay. ثلاث ضربات. Okay. Damn، اللعنة. Okay. Woo! Okay. Okay. Okay، damn، واخيرا شباب عبرت مرحلة مستعصية. والله العظيم متوتر. Okay. Please man. Please. Yes. واخيرا اقدر اعبر. اوقف اوقف، خل اروح. ها هي. Thank you for playing. Yes. Yes. واخيرا واخيرا. والله بعد معاناة نص ساعة، نص ساعة ألعب وأخيرا كملتها، وأخيرا yes. شباب لا تستسلمون، لا تستسلمون. وأخيرا لا خلصت اللعبة. Thank you for playing. 20 Here's game be Special banned بس. واخيرا شباب، damn اللعنة، واخيرا بعد بقت عندي روح وحدة. Damn شباب، اللعبة والله العظيم اللعبة فشي جدا جميلة. اللعبة تقييمي للعبة شباب اعطيها 9 من 10. اللعبة كلش حلوة وتعتمد على التركيز وتعتمد على هواي امور. Wow، واخيرا كملتها. Okay شباب، وبس والله شباب وصلنا هنا لنهاية المقطع. اتمنى انه من اللعبة عجبتكم، واتمنى من ادائي انه عجبكم، ولا تنسون ال like والاشتراك. ديروا بالكم على نفسكم وديروا بالكم على اهلكم. كان وياكم كرم، وبس والله، الى اللقاء.